أهلا بكم مرة تانية في كايرو دار مع جزء خاص بالصخور. كنا بنتكلم عن الصخور ودورة الصخور في الطبيعة، وإزاي العالم جيمس هاتون وصل بتفكيره إلى إن ممكن تحصل عمليات جيولوجية بتغير من طبيعة الصخر وتخليه نوع ويرجع يتكون نوع جديد. من خلال دورة الصخور قدرنا نوصل لعوامل بتساعد على تفتيت الصخر وتحويله إلى أشكال جديدة. في عندنا عملية التعرية، عملية التجوية، عملية التفتيت، وعرفنا إن في نقل، عوامل نقل. طب عوامل النقل دي وهي ماشية بتضعف قوتها بتروح مرسبة الحمولة بتاعتها. الرواسب دي لما تضاف لها مواد لاحمة بتتحول على طول إلى صخور رسوبية. زي ما واضح قدامك كده، أشكال الصخور الرسوبية ممكن تتكون نتيجة ترسيب مجموعة من النواتج الصلبة أو المواد الزائبة لعملية التجوية أثناء وجودها في أحواض الترسيب. طيب، كلمة صخور رسوبية بتخلينا نقول إيه أهميتها؟ أهمية الصخور الرسوبية إنها بتغطي حوالي 3/4 الكرة الأرضية، سطح القشرة الأرضية. الطبقات بتاعتها رغم إنها لا تمثل أكثر من 5% من حجم صخور الأرض، إلا إن ليها أهمية اقتصادية كبيرة جدا. ليه الصخور الرسوبية ليها أهمية اقتصادية؟ تعال استرجع كده معايا. في الباب الأول كنا بنقول الطيات من الصخور الرسوبية. ليه الطيات تعتبر مهمة؟ الرسوبية يعني فيها مسمات، يعني سهل جدا يتخزن فيها بترول، خامات معدنية، مياه جوفية. مش بس كده، ده احنا هنلاقي ان الأهمية الاقتصادية للصخور الرسوبية بتتمثل في ايه؟ رواسب الحجر الجيري تعتبر صخور رسوبية. رواسب الفوسفات، الفحم، الحديد، مش دي كلها رواسب ليها أهمية اقتصادية في حياتنا؟ يبقى معنى كده الصخور الرسوبية ليها أهمية اقتصادية في حياتنا. الصخور الرسوبية بتضم صخور مهمة جدا. ليه؟ احنا قلنا مسمية، يعني تعتبر خزان بيتخزن فيها النفط والغاز، وأثناء وجودها برضه ممكن يتداخل فيها المياه الجوفية اللي هي المياه الأرضية. يبقى نقدر نقول إن الصخور الرسوبية ليها أهمية. لو قال لي تكلم عن الأهمية الاقتصادية للصخور الرسوبية، أقول له إنها بتغطي 3/4 صخور الأرض و5% من حجم صخور القشرة الأرضية، بالإضافة لأنها بتضم خزان بيخزن مياه جوفية، بيخزن بترول. وحاجة كمان مهمة جدا إن فيها رواسب حديد، رواسب فحم حجري، رواسب حجر جيري مع الفوسفات وغيره من العناصر اللي هي تدخل في تركيب الصخور الرسوبية. طيب، لما نيجي نقسم بقى الصخور الرسوبية، هنقسم الصخور الرسوبية ل3 أجزاء مهمين جدا: صخور رملية، صخور طينية، صخور جيرية. يعني الرمل صخر رسوبي، الطين صخر رسوبي، الجير يعتبر صخر رسوبي. لكن أخلي بالي إن بتمثل حوالي 90% من الصخور الرسوبية، عشان كده ليها أهمية اقتصادية كبيرة جدا. يبقى أنا عرفت دلوقتي إن الصخور الرسوبية اتكونت من تفتيت وتجوية وتعرية للصخور النارية اللي بدأت تتحول لفتات صخري، اللي مجموعة من الرواسب دخلت في أحواض ترسيب نتيجة إن عامل النقل ضعف مش قادر يشيل، يبدأ ينزل في حوض الترسيب يتحول مباشرة إلى الصخور الرسوبية نتيجة المواد اللاحمة. تعالوا نقسم كده مع بعض الصخور الرسوبية حسب طريقة تكوينها أو نشأتها. حسب طريقة تكوين الصخور الرسوبية اتقسمت ل3 جزئيات مهمة جدا: صخور رسوبية فتاتية، صخور رسوبية كيميائية النشأة، صخور رسوبية عضوية أو بنسميها بايو كيميائية. يعني لا، أول نوع صخور فتاتية، بعد كده كيميائية، بعد كده بايو كيميائية اللي هي الصخور الرسوبية العضوية. طيب، لو حبينا نشوف كده الصخور الرسوبية الفتاتية، وعلى أي أساس تم تقسيم الصخور الرسوبية الفتاتية؟ يعني
حسب ايه؟ تكوينها، حسب مكوناتها، حسب حجمها، حسب التركيب بتاعها ولا ايه؟ هنلاقي ان حجم الفتات هو اللي بيحدد نوع الصخر الرسوبي الفتاتي. يعني الحبيبة لو انا جبت شوية زلط حجمهم اكبر من حجم الرمل، اكبر من حجم الطين، فنلاقي ان تم تقسيمه. خلي بالكم السؤال ده جه في سنة من السنين، سهل جدا اجابته. على اي اساس تم تقسيم الصخور الرسوبية الفتاتية؟ اذكر امثلة. هقول له ان تم تقسيم الصخور الرسوبية الفتاتية حسب حجم الحبيبات اللي بيكون الصخر. طب لما تقسمت لكام نوع؟ 3 انواع: زلط ورمل وطين. حبيبات الزلط لما بتتجمع مع بعض حجم مكوناتها ممكن يوصل 2 ملم واكتر، يعني اكتر من 2 ملم فيما فوق. حبيبات زلط، حصى وجلاميد بيبداوا يتحدوا مع بعض. الصخر اللي بيتكون هنا بنسميه صخر الكونجلوميرات. صخر الكونجلوميرات. يبقى لما اجي اتكلم عن الزلط حبيباته كبيره، نوع من انواع الصخور الرسوبيه الفتاتيه اللي اتكون بحيث انه يديني حجم حبيباته اكبر من 2 ملم. النوع الثاني من الصخور الرسوبيه الفتاتيه اللي هو الرمل. حجم الحبيبات بتاعه الرمل دي لا تتعدى 2 ملي لغايه ما نوصل للمقاس تحت 62 مايكرون. احنا عارفين الميكرون وحده دقيقه جدا بتوصل لحوالي 1/1000 من المليمتر. يبقى حبيبات الرمل لما تتجمع مع بعض هتديني رمل متحجر اللي هو الحجر الرملي اللي اسمه الكوارتز، اللي بيدخل في تكوين الكثبان الرمليه اللي هي موجوده في الصحاري، او ممكن يديني رمل كتل من الرمل المتحجر. يبقى نقدر نستنتج ان النوع الثاني من الصخور الفتاتيه اللي هي الرمل حجمها طبعا اقل من حجم الزلط. النوع الثالث من الصخور الرسوبيه الفتاتيه احنا قسمناها حسب حجم الحبيبات السائد: زلط، رمل، طين. حبيبات الطين لما تتجمع مع بعض اللي هي بيوصل حجمها من 62 مايكرون ل 4 مايكرون، وممكن تقل عن كده. يعني مثلا عندي حبيبات السلت، حبيبات الطين، حبيبات الطمي، الغريان. كل الحبيبات دي لما تتجمع مع بعض هتديني نوع من الرواسب اسمها طين طفلي او طين صفائحي. الطفل او الطين الصفائحي ده لو انا مسكته بعد ما يجف وضغطت عليه وفتته بيديني طبقات او رقات فوق بعض، صفائح. عشان كده بنقول ان الصخر الرسوبي ده بيتميز بخاصية التورق او خاصية التصفح. لو جه سألني يقول لي اكتب المصطلح العلمي صخر رسوبي تظهر فيه خاصية التورق، على طول هو مين؟ او التصفح؟ الطين الصفائحي او الطفل اللي هي حجم حبيباته كام؟ من 62 ل 4 مايكرون، يعني حجم دقيق جدا. يبقى انا قسمت كده الصخور الرسوبيه الفتاتيه حسب حجم الحبيبات السائد. تعال نشوف مع بعض الصخور الرسوبيه الثانيه اللي هي كيميائيه النشأه وازاي اتكونت. الصخور الرسوبيه الكيميائيه ببساطه لو انا عندي بحيره او جزء منخفض كده وفيه ميه بملح، لما الميه تتبخر بسبب درجه الحراره هيتبقى لي تحت ملح، يبقى انا بعتبر الملح ده راسب. لكن الراسب ده اتكون بطريقه ايه؟ كيميائيه. يبقى نقدر نقول ان الصخور الرسوبيه كيميائيه المنشأ اتكونت نتيجه ترسيب الاملاح الذائبه اللي موجوده في الميه نتيجه زياده درجه الحراره او زياده التركيز، تبدا تتبخر الميه يتبقى لي تحت الرواسب. يبقى مع تبخر الميه بتبدا تديني الصخور الرسوبيه الكيميائيه. ودي عندنا امثله عديده جدا في الصخور الرسوبيه الكيميائيه. عندنا مثلا السبخات الساحليه، مناطق فيها بحيرات مفتوحه. رواسب الجبس تعتبر من الصخور الرسوبيه الكيميائيه. برضه من ضمن الصخور الرسوبيه الكيميائيه زي رواسب ملح الطعام. ويمكن انتوا عارفين الطريقه اللي بيتم الحصول بها على ملح الطعام صناعيا: بحيره او ملاحات تتبخر منها الميه، يترسب لي تحت
الملح اللي هو كلوريد الصوديوم، ودي الطريقة اللي بنستخدمها في الحصول على الملح. بالإضافة إلى خامات الحديد اللي هو حديد أسوان البطروخي اللي احنا بنسميه الهيماتايت، أو اللي هو أكسيد الحديد الأحمر، ده اللي هو يعتبر نوع من أنواع الصخور الرسوبية الكيميائية. يبقى احنا كده قسمنا الصخور الرسوبية حسب مكان تكوينها إلى فتاتية وكيميائية. نكمل الجزء الجاي مع الصخور الرسوبية العضوية، وبعد ما نكون خلصنا الجزء الكيميائي والجزء الفتاتي أتمنى تكونوا مستوعبين كل اللي يتقال، ونتقابل الجزء الجاي إن شاء الله.